اشنو بان لكم الاخوان في المباراة اليوم؟ اشنو بان لكم في الماتش؟ داكشي اللي كنا خايفين منه ها حنا طحنا فيه، ولينا دابا في الحسابات. دابا خاص المغرب يا اما تعادل يا اما تغلب، خاصها ضروري تعادل يا اما تغلب مع زامبيا. اش هاد الكره هاد اليوم، واش هاد الماتش، واش هاد الله ينعل تفهم شي حاجة صح. والله ما فهمنا شي حاجة في هاد الكره هادي، وما فهمنا شي حاجة في هاد المدرب قسما بالله. واش فهمتوا شي حاجة الاخوان؟ واش شغل معركل، عنده شغل معركل، دخل هذا خرج هذا الاخر في بلاصتو، والله ما فهم شي حاجة. وكثرت لها ما ضحك قسما بالله الا كثرت لها ما ضحك. دابا الاخوان خاصنا يا اما نتعادلوا مع زامبيا يا اما نفوزوا على زامبيا. زامبيا شحال عندها الاخوان؟ عندها جوج ديال النقاط، يعني الا غلبتك ومشات مالي مثلا غلبت جزر القمر يعني bye bye سلامه، ورانا غادي حتى نغدا ونجي. ايوا هادشي اللي كنا خايفين منه السي راس لابوكا، انت طيحتينا فيه. دابا غنبقاو دائما حنا في نفس الحسابات في نفس عاودي.